كوب واحد من هذا المشروب غادي يخلصك من الكحة المزمنة، من السعال الحاد، من ضيق التنفس. إلا كنتي كتعاني من الكحة، عندك ضيق في التنفس، عندك زكام، عندك نزلات برد، اليوم غادي نشارك معكم مشروب رائع جدا لعلاج نزلات البرد، الزكام، الكحة المزمنة، السعال الحاد بالنسبة للناس اللي عندهم ضيق في التنفس. مشروب ديال اليوم مشروب زوين بزاف. بغيت كل واحد كيشوف هذا الفيديو هذا ما تبخلوش ليا بلايك في هذا الفيديو باش الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس ويستافدوا منه بزاف ديال الناس، لان بزاف ديال الناس كيشربوا عده ادويه. الكحه كتكون معشه ليهم في الصدر ديالهم، ما كتبغيش تزول. اليوم غادي نشارك معكم واحد المشروب اللي غادي يعالج لك الكحه المزمنه، السعال الحاد، نزلات البرد، الزكام، ضيق في التنفس. اليوم مشروب ديال اليوم مشروب زوين بزاف. داكشي علاش كنتمنى اي واحد كيشوف هذا الفيديو هذا ما تبخلوش ليا باللايك في هذا الفيديو، لانه بغيت يوصل اكبر عدد من الناس والكل يستافد. هنا عندي الشيبه. بالنسبه للشيبه، الناس اللي ما كيعرفوش عليها انها مزيانه للصحه ديالنا، كتعالج لنا عده امراض، ايضا كتعالج لنا السعال والكحه المزمنه. غادي نشارك معكم اليوم بها واحد المشروب اللي غادي يخليك تشافي من السعال الحاد، من الزكام، من ضيق التنفس، من الكحه المزمنه. بالنسبه للناس اللي عندهم امراض ديال نزلات البرد، اليوم غادي نشارك معكم بها واحد الوصفه اللي زوينه. غير تبعوا هذا الفيديو هذا حتى الاخير، غادي تستافدي انت ووليداتك. بالنسبه حتى للوليدات الصغار الا عندهم كحه، عندهم نزلات برد، عندهم زكام، عندهم السعال الحاد ما كيبغيش يزول، ما كينعسوش ليك بالليل، اليوم غادي نشارك معكم واحد المشروب غادي يخليهم ينعسوا مرتاحين بدون يعني بلا ما يبقاو يفيقوكم في الليل بالسعال والكحه. داكشي علاش غير تبعوا هذا الفيديو، وكيف كنقول لكم ديروا لايك باش الفيديو يوصل اكبر عدد من الناس والكل يستافد من الوصفه ديالنا. كناخذوا الشيبه وكنغسلوها بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. حاولوا انكم تغسلوها مزيان مزيان، وحيدوا منها دوك العويدات اللي كيكونوا غلاضين، خليو غير العريشات الصغار ديال الشيبه، لانه هما اللي عندهم الفوائد وهما اللي دواء ديالنا في هذه الوصفه هذه، هما اللي غادي يعالجوا لكم الكحه. كنديرها في واحد الزلافه وكنغسلها مزيان مزيان هكذا باش كنتفادى الغبار. والا كانت عندكم الشيبه يلاه جديده وطريه كيكون احسن، كتكون عندها فوائد اكثر واكثر. خذوا الشيبه اللي تكون طريه ومازال جديده، يعني كتكون فيها يعني مفعول اكثر واكثر. صافي، هنا اخواتي كناخذ واحد الكاسرونه وكنوضع فيها هاد الكميه. كيف ما كتلاحظوا ما تكتروش الشيبه بزاف، غير عريشات صغارين كافيين. عندكم تمشيو تكتروها، راه كل شيء الا زاد عند حده يعني انقلب الى ضده، هكذا كيقولوها. المهم كناخذ هنا الليمون، كنعصر هنا نصف ليمونه على هاد الشيبه هذه كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا. هاد الوصفه زوينه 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 بزاف، وغير جربوها لوليداتكم وجربوها حتى نتوما، لا بالنسبه للناس الكبار لا بالنسبه للصغار. زوينه، كتعالج الكحه وكتعالج نزلات البرد، كتعالج السعال. زوينه، غير جربوها وما تندموش عليها. هنا كنعصر نصف ليمونه كيف ما كتلاحظوا معايا على هاد الشيبه اللي عندي بهذه الطريقه هذه. والان غادي ناخذ الباديان اولا نجمه الارض. هذا المكون هذا زوين بزاف بزاف للصحه ديالنا، كيعالج ضيق التنفس، كيخليك تنفسي مزيان بالنسبه للناس اللي عندهم ضيق في التنفس. هذا الباديان هذا زوين للصحه، كيعالج هو حتى هو ايضا الكحه، وكيدفي لك الدت ديالك، كينقي لك الدت ديالك من السموم وكيطلع لك المناعه. هنا كتضيفي تقريبا واحد 3 ديال النجيمات ديال نجمه الارض اولا الباديان، كيطلع المناعه وكيخلي المناعه ديالك تكون قويه وتحارب مع المرض اللي عندك. كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما ضفت هذا الباديان هذا، غادي نضيف ايضا مكون اخر حتى هو رائع جدا للمناعه ديالنا اللي هو القرنفل. كنضيف هنا عويدات من القرنفل، حتى هو زوين بزاف بزاف. واخا تضيفي غير عود واحد من القرنفل، الا كنتي غادي تحضري فقط مشروب واحد ضيفي غير عود واحد من القرنفل، راه كيطلع لك المناعه وكيقوي لك الجسم ديالك وكيحيد لك الحراره اللي كتكون في الداخل ديال الجسم ديالك. كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما ضفت تقريبا عود ولا 2 عويدات القرنفل، هنا كناخذ ملعقه صغيره تكون ممتلئه جيدا من الزعتر. والزعتر زوين بزاف بزاف للجسم ديالنا، خصوصا الناس اللي عندهم ضيق في التنفس، وكيعالج نزلات البرد، كيعالج البرود.
البرودة وضيق التنفس. رائع رائع جدا. والآن غادي نشارك معكم مكون آخر حتى هو كيعالج السعال، نزلات البرد، الزكام، اللي هو اليانسون، حبة حلاوة. بالنسبة لهذا المكون فهو حتى هو زوين بزاف بزاف، خصوصا لضيق التنفس. كيساعد بشكل كبير في علاج الكحة المزمنة، علاج السعال. كتضيفوا منه ملعقة صغيرة من اليانسون اللي هو حبة حلاوة. كل هاد الاعشاب اعشاب طبيعيه كتساعدكم في العلاج، وان شاء الله غادي تشربي هذا المشروب انت وليداتك وغادي يعالجك من الكحه المزمنه، غادي يدفي لك الجسم ديالك، الصدر ديالك. هنا عندي الشمر اللي هو حبه حلاوه. كيف ما كتلاحظوا معايا كنضيف منه ملعقه صغيره. بالنسبه اللي قبل اللي ضفت فهو النافع اللي هو اليانسون، وهذا الشمر حبه حلاوه، غير غلط سمحوا لي. هذا الشمر حبه حلاوه، واللي قبل فهو اليانسون اللي هو النافع. كيف ما كتلاحظوا معايا ضفت كل هاد الاعشاب في هاد الكاسرونه هادي. غادي نضيف ليها الان تقريبا واحد الكوب كبير من الماء، وغادي ندوز نوضعها فوق النار ونخلي هاد العناصر يغليو ليا مزيان مع بعضياتهم حتى يطلقوا ليا يعني الفوائد ديالهم في هاد الماء هذا. من بعد ما غادي تمر تقريبا المده ديال 10 ديال الدقائق وهما كيغلاو على نار اللي تكون مهيله، حاولوا انكم تنقصوا عليهم النار غير 8 دقائق هكذاك صافي طفيو عليهم. غير النصيحه اللي نعطيكم هو ان هذه الكاسرونه هذه حاولوا انكم تغطيوها باش الفوائد ديال هذه الاعشاب ما تبخرش لكم مع الماء، وهكذا يبقاو الفوائد ديالها يعني محتفظين في نفس الماء او في نفس المشروب اللي غادي نشربه. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما طفيت عليها النار كتاخدي واحد الكوب ديال الشاي كيف ما كتلاحظي معايا، وكتقومي غادي ناخذ مصفات وغادي نقوم بالتصفيه ديال هذا المشروب هذا. بالنسبه لهذا المشروب تقدري تشربيه انت، يشربوا الكبير والصغير، لوليداتك، اي واحد يقدر انه يشربوه. زوين كيدفي الدم من الداخل، كيعالج لك الكحه، كيعالج لك الزكام، كيعالج السعال. زوين بزاف بزاف، غير جربوه وان شاء الله غادي يكون الشفاء. هاد الوصفه زوينه بزاف بزاف وانا كنجربها من كيجيوني نزلات البرد، كيجيوني يعني كتكون فيا يعني الرواح، الكحه، كنشرب هذا المشروب هذا والله الا زوين. كتحسي بواحد الراحه، ما كيبقاش عندك ضيق التنفس، كيعالج لك الكحه. كنضيف ليه هنا ملعقه من العسل كيف ما كتلاحظوا معايا باش تقدروا انكم تشربوه. الا كان عندكم عسل طبيعي او عسل النحل كتضيفي له ملعقه من العسل وكتخلطي مزيان مزيان. بالنسبه للوليدات الصغار تقدروا تضيفوا لهم فيه السكر، كيقدروا انهم يتناولوه ويشربوه وكيعجبهم. هكذا باش ما يحسوش بديك الحروره ديال دوك الاعشاب. كتشربي هذا الكوب هذا قبل ما تنعسي وفي الصباح من كتفيقي. صراحه زوين بزاف بزاف، كتدوزك ديك النزله ديال البرد في البلاصه. غير جربيه وان شاء الله غادي يكون العلاج بهذا المشروب هذا. بغيت كل واحد كيشوف هذا الفيديو هذا ما تبخلوش عليا باللايك، كنتمنى ديروا لايك في هذا الفيديو لان فيديو يستحق وزوين. الى عجبكم الفيديو خليوا لايك، وكيف قلت لكم تشربوه في الصباح وفي الليل قبل ما تنعسوا، وحاولوا انكم تغطوا مزيان باش كتعرقوا وكتخرج منكم ديك الحراره وداك المرض من كتعرقوا مزيان مزيان. الكوب كيتشرب ساخن. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. الى عجبكم ما تبخلوش ليا باللايك والاشتراك في القناه، وبسلام عليكم اخواتي حتى الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفه جديده.